16 سنة هي مدة غيابه عن الساحة الغنائية، واللي وصفها بأنها كانت مؤلمة نفسيا بالنسبة لي. هو المطرب حلمي عبد الباقي اللي عاد مجددا إلى الساحة الغنائية. حلمي عبد الباقي طرح خلال الأيام الماضية فيديو كليب لأغنيته بعنوان اتخدعت، وفي لقاء خاص معاه حدثنا عن أسباب غيابه وقرار عودته وكيف مرت عليه تلك الفترة. حالة من النشاط الفني استعادها مؤخرا حلمي عبد الباقي في الفترة الأخيرة، وعودته بأغنية اتخدعت بعد اختفاء كبير ترك أثر كبير على جمهوره. واتخدعت انا فيك بس فوقت اوام، كنت باقي عليك وانت اي كلام. بيقول انه قصر، يا رب يا رب يعني. انما انا سعيد جدا جدا برجوعي، ومش عايز اقول لك انا عندي جوايا طاقه يعني ايجابيه جدا، والناس بتعمل لي سبورت جامد قوي قوي وبتدعمني قوي قوي، وبلاقي على السوشيال ميديا استجابات يعني هايله جدا جدا من الناس. بالرغم من التطور اللي وصلت ليه المزيكا في الوقت الحالي، الا ان حلمي بيشوف ان فتره التسعينات كانت الاكثر ابداعا. دلوقتي ما عادش ليه الجرحي والسكان، لكن مش هقبل ابكي على عمري معاه. معملها 5 و6 مرات بسبب ان انا عايز اجود حالة، لا دي صوتي هنا واطي، لا المزيكا مش عارف ايه، واخش اعيد في الاستوديو واعمل، وتحس ان الاغنية غنية فيها كمانجات وفيها تشلوهات وفيها توزيع بجد، مش اللي هو في 5 دقايق انا وزعت الاغنية. ده بجد كنا بنقول عليه فن بجد. طلبت حناني وديتك وخليتك في حضني تعيش، اتخدعت تعبر عن جانب كبير من حياة حلمي عبد الباقي. انت كنت متخيل ان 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 الناس كلها فلة؟ طبعا بيتضح لك مع مرور الوقت ان انت ممكن تكون بتعتبر ان اللي كان جنبك ده كان جنبك، لا هو ممكن يكون جنبك علشان مصلحة، ممكن يكون جنبك علشان في هدف معين. انما الحب بتاع زمان، الحب اللي بجد اللي هو بدون اي مصالح، شبه ما بقاش موجود. حلمي في صدد تحضيره لالبومه قريبا. الالبوم بتاعي شبه جاهز يعني، بس استعجالي في اني عايز اوصل للناس، عايز اقول لهم انا بقيت موجود اهو استنوني، يعني دي حاجه كده مقدمه واستنوني انا جاي ان شاء الله. عندي احساس ان انا عامل كل اغنيه موضوع، يعني في طبعا رومانسي لان انا يعني راجل رومانسي جدا. لا يعني اكيد في رومانسي وفي دراما، ويعني عامل، وفي برضو اغاني الناس تبقى مبتسمه وهي بتسمعها كده يعني. طلبت حناني وديتك وخليتك في حضني تعيش، برغم ده كله ما عرفتش ما قدرتش ما حسيتنيش، جرحت لكن بقى اطمن محدش فينا مات من جرح، خلاص مش هقدر اتحمل ده جرحك ليا بألف جرح، ما وقفتش الحياة بعدك وانا ببعدك قدرت اعيش، خلاص من كتر ما نسيتني بقت فعلا ما توحشنيش، وجرحك لي علمني وقواني وما موتنيش.